السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم خالد دياب، وهنكمل مع بعض دورة احتراف الفوتوشوب. النهاردة هنتكلم عن فصل الشعر وتكملة للسلكشن. يعني احنا الصورة الأصلية بتاعتنا اهي، وازاي نقدر نخليها كده من غير ما تظهر أي عيوب في الشعر. وتعالوا يلا نشوف هنعمل ايه. احنا هنراجع مراجعة بسيطة كده. هنمسح دول زي ما اتفقنا ان احنا معانا اكتر من اداة للسلكشن، كل واحدة فيهم بنستخدمها في شيء معين او وقت ما بنحتاجها. تمام. احنا النهاردة هنشتغل على حاجة اسمها select and mask و refined edge اللي هو بيقدر يفصل لنا الالوان من الشعر. انا جايب لكم صور سهله شويه وصور اصعب بس عشان نفهم الحدوته. الاول هنروح نعمل سيلكشن على الصوره اللي احنا عايزين نفصلها. تمام. دي تعتبر صوره بسيطه. اوكي، هنحاول نجمع فيها الشعر كله. تمام، زي ما احنا شايفين كده في جزء فوق اهو. تمام. خلاص، طول ما احنا واقفين على اي اداة للسلكشن تمام هيظهر لنا كلمة select and mask. اول ما نضغط عليها هيتفتح لنا بانل. البانل دي اللي بقدر افصل منها الالوان اللي حضرتك شايفها مع الشعر دي، وكمان اقدر اظبط بيها الحواف بتاعة الصورة اللي انا قصيتها. احنا شايفين هنا كده على الحواف في لون ابيض غريب، احنا مش عايزينه طبعا في الفصل بتاعنا. يعني دي الصورة الاصلية، خلينا على خلفية بيضاء. هو واخد من الحواف زي ما اتفقنا ان هو بيفهم مجموعة الوان. فمن البانل دي من الفيو مود احنا نقدر نختار لون الخلفية اللي هنشتغل عليها. اوكي كده تمام. وفي الجنب ده عندنا كويك سيلكشن تول. ايه ده؟ يعني زي السلكشن اللي احنا بنعمل زي الادوات اللي بره بتاعتنا بالظبط كده. وعندنا الريفايند ايدج براش تول، ودي اللي هنفصل بيها. وعندنا البراش تول. ايه ده؟ وكمان في لاسو تول، وفي الهاند تول. الهاند تول دي وظيفتها انها بتحرك لنا الصورة. يعني لو ضغطت مسطرة كده بتحركها، بس احنا مش محتاجينها في حاجة، هنرجع لها تاني. طيب دلوقتي السلكشن هنا، لو انا عايز اعمل سلكشن على حاجة يعني محددة ارجع السلكشن بتاعي. يعني لو عايز ازود على الصورة سلكشن، لكن احنا مش عايزين لان احنا محددين من بره. وهنا بالناقص لو عايز اشيل من السلكشن بتاعي اهو نفس الحدوته. يعني لو عايز اخف الابيض شويه اهو. تمام. لكن احنا لا عايزين ده ولا ده، احنا كل مهمتنا هنا في البانل دي الريفايند ايدج براش تول. بص ركز معايا كده. اول ما هشتغل احنا هنصغر بس حجمها شويه. ركز كده. اول ما بمشي ايه اللي بيحصل؟ اللون بيختفي معايا على طول. اللون الابيض بيختفي معايا، كل ما همشي هيختفي معايا اللون. بس عايزك تركز في حاجه، دايما تخلي علامه الزائد دي نصها كده بره. يعني علامه الزائد اللي في المؤشر معاك خليها بره، ما تخشش بيها جوه قوي. وهصغرها اكتر شويه لما اجي ادخل الاماكن اللي جوه. تمام، عشان ما تعملناش مشاكل. اها شايف كل ما بمشي كده اللون بيضيع معايا على طول. كده اللون الابيض تقريبا اختفى من الصورة خالص، والشعر بس هو اللي فضل معايا. تعالى بقى نتكلم في المهم. مش معنى ان انا افتح البانل والاقي فيها اوبشن كتير ان انا اقعد العب في القيم دي وخلاص. لازم اكون فاهم كل اداة فيهم او كل قيمة فيهم بتعمل ايه. تمام. هنا ديت للفيو مود. فيو مود يعني
المنظر العام اللي انا شايفه، وبيقول لي هاي كواليتي بريفيو، فانا اعلم له عليها لو عايز اشوف الصوره بوضوح اكتر او بقيمتها الايه الاصليه. او ان شو اوريجينال، شو اوريجينال ده عمل لي ايه؟ جاب لي اللي انا شلته. او شو ايدج ده اللي انا مسحته. يبقى شو ايدج بتوريني اللي انا مسحته، والشو اوريجينال بتوريني الاصل بتاع الصوره، والهاي كواليتي بريفيو دي عايز تسيبها ماشي، مش عايز تسيبها خلاص. طيب هنا ايدج ديتيكيشن وفيها الراديوس. طب ما احنا لو ضغطنا سمارت راديوس كده ايه اللي حصل؟ ولا حاجه. طيب لو زودنا في قيمه الراديوس اللي قدامي، شايف ايه اللي بيحصل في الصوره؟ القيمه بتاعت الحده بتاعت الحذف عايزها قد ايه. فبتشوفها انا مثلا شايفها كده مناسبه. اوكي. طيب السموث، ولو ممكن تضغط له سمارت راديوس وهيظبط لك ايه الصوره. طيب السموث ديت يعني زي ما قلنا التنعيم. بص ايه اللي بيحصل؟ عمل لي مشاكل، يبقى انا مش عايز السموث. طب الفيزر برضو خلالي فيه الوان بيضة تظهر، يبقى انا مش محتاجه. الكونتراست هيزود لي قيمة اللون شوية، بس لو بصينا هنا كده في حرق حصل، يعني في لون غوامق اللي انا قصيتها من جوه اغمقت، فمعنى ذلك ان انا برضو مش محتاجها في حاجة. طيب الشيفت ايدج ديت هي الوحيدة اللي هتلاقيها، كل دول بتبقى قيمتهم صفر، والشيفت ايدج هي اللي ليها اتجاهين، واقفة في النص وفيها يا بنزود يا بنقص. اهو بص لما نقصت قوي اغمقت واسودت خالص، فانا مش محتاجها. ولما زودت، يعني لو رجعت بالقيمة صفر وزودت، مليت لي اللون الابيض تاني، معنى كده ان انا برضو مش محتاج هنا اعمل حاجة. تمام. بص دوكيومنتيتنج كولر دي لو علمت عليها خلاص هنا في راديوس، فانا هخلي الراديوس صفر. ديت المفروض ان اي لون ابيض او اي لون خلاف الصورة هتعمله. احنا هنا قلنا محتاجين الراديوس بتاعنا شوية نزوده، خلينا 4 مثلا زي ما كنا، ومش هنعمل دوكيومنتيت كولر. طيب لما اجي اسيف الصورة ديت باجي على الاوتبوت واقول له نيو لاير ويز لاير ماسك، وتعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. خلاص فصل لي الصورة. لو انا قربت هنا كده هلاقي ان انا كلت حتة من الوش وبوظت الدنيا خالص، ويعني هتحصل مشكلة. لا ولا الموضوع خفيف خالص. لو ركزت هنا كده هو عمل لك مع الصورة الاصلية اللي انت فصلتها، اولا هو ساب لك الصورة الاصل زي ما هي، متلعبش فيها اهي، مفيش فيها اي حاجة. هو خد لك كوبي من الصورة وعمل لك ليها ماسك. الماسك ده لغاية ما نشرح البرش، احنا المفروض هنيجي على البرش تول دي كده، وتعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. ده بيرجع لي تاني بالظبط. لو انا واقف على بضغط على الماسك وباجي بالبرش اقدر اتعامل في ان انا ارجع جزء من الصورة انا حذفته، بصغر كده وبمشي. وتعالوا نفهم حاجة كمان، الابيض ظاهر الاسود مخفي، الابيض ظاهر والاسود مخفي. شايفين بلتة الالوان دي اللي تحت دي؟ لو انا عكست كده هيخفي لي، يعني بقى الاسود هو اللي فوق والابيض هو اللي تحت. عمل لي ايه؟ الاسود بيخفي والابيض بيظهر. كل ده انا مش عايزه، ولان ده مش وقته. وتعالوا نشوف احنا لو جبنا بقى خلفية من عندنا، هنقول لها بليس وناخد خلفية من الخلفيات اللي احنا عايزينها، اي خلفية. دايما حاول مدام قص الصورة تبقى على الوان فاتحة، زي ما اتفقنا احنا بنشد الصورة من الكورنر بتاعها اهو كده. وزي ما انت شايف
انا لو حركت الصورة في اي مكان مش ظاهر اي عيب في الصورة خالص، وقدرت ان انا افصل الشعر بنجاح. وكمان ممكن اضيف تكست مثلا ايا كان، مثلا I love Africa مثلا، وبقى معايا تصميم جاهز. تعالوا نغير لون التكست، وفي حرف هنا غلط، تمام. واحط التكست في المكان اللي انا شايفه مناسب، ومثلا نديله تروب شادو، وبقى معانا تصميم لذيذ في دقيقتين. طب تعالوا نعيد تاني على صورة تانية عشان نفهم الوضع اكتر. نفتح زي ما قلنا open، ونختار صورة كمان اهي، صورة يعني هيبقى فيها مشاكل كتير. تعالوا نعمل سيلكشن برضو بالكويك سيلكشن، وزي ما قلت ايه بحاول اخد اقل حاجة، يعني ما باخدش كل الشعر من بره، انا باخد الحتت اللي هي مهمة اوي يعني. اهو كده الصورة بقت معايا، وزي ما قلنا هروح على سيلكت اند ماسك عشان نفهم على طول. اهي شايفين اللي حصل. نمشي بال ريفايند ايدج تول، براش تول اهو، بس عشان افهمك حتة الكالر هنا، لو ضغطت هنا شايف ايه اللي حصل؟ تمام اهو. اهوت معناش شعر ابيض خالص في الخلفية بتاعتنا، اي لون ابيض مش موجود. لو جيت كمان مشيت هنا كده كل الابيض اتفصل. طبعا في صور هتقابلك يعني هيبقى فيها مشاكل، لكن مش هتظهر ومش هتبان. شايف؟ فصلنا، نجحنا ان احنا نفصل اللون الابيض. وتعالوا ندي بس سموث بسيط كده تنعيم، ونشوف ايه اللي هيحصل. وفيزر، ممكن الفيزر بتبقى يعني القيمة عشان احنا شايفين الحواف اللي هنا في الابيض ده، والكونتراست مفيش اي مشاكل معايا. طب نشوف الشيفت ايدج بقى هيعمل ايه. ايوه كده الصورة اتظبطت، واعتقد الحواف كمان اتظبطت. زي ما قلنا احنا ما بنلعبش بالقيم وخلاص، احنا بنجرب لغاية ما نوصل لأفضل قيمة معانا. ادي الصورة مفيش اي حواف لونها ابيض. ولو جيت زي ما قلنا لما نيجي نسيف هنعمل ايه؟ نيو لاير ويز لاير ماسك عشان يجيبها لي في خلفية لوحدها. وهنا كمان اقدر اجيب خلفية تانية مثلا عفوا، وهجيبها تحت كده، معناش اي مشكلة خالص في الصورة. وممكن كمان نكتب التكست بتاعنا ده لو احنا مثلا بنعمل حاجة زي براند I love China. في اي زيادة، ونغير لون التكست زي ما اتفقنا برضو. تمام، فبقى معانا التصميم، ونجحنا ان احنا نفصل الشعر وما عندناش اي مشكلة فيه. وبنظبط الصورة بتاعتنا. لو حابين نجرب على صورة كمان نقول open، وناخد مثلا دي شعرها مناسب انا شايفه. هنروح برضو على الكويك سيلكشن زي ما اتفقنا، دي مش هيكون فيها مشاكل كتير، ممكن ما يكونش فيها مشاكل اصلا. احنا بس هروح انا اخد الحواف عشان اوريك الموضوع هيمشي ازاي.
احنا مش شرط ناخد دول قوي، بس انا عشان اوريك ازاي تقدر تفصل الشعر بكل سهولة. وزي ما اتفقنا هنروح على سيلكت اند ماسك. ايه الموضوع بسيط خالص اهو على الحواف ولا كأنها موجودة. معلومة برضو في وسط الموضوع، كل ما هو قديم في الفوتوشوب موجود. يعني اي كل اصدار بتيجي حاجات جديدة، لكن الحاجات القديمة ما بتتمسحش، بتفضل في مكانها عادي جدا. تمام. وبتزيد عليها ادوات. يعني في الاصدار اللي فات كانت الاداء اسهل، يعني اصعب من كده شوية. انا شايف ان في الاديشن دوت سهلوا الموضوع خالص اهو. وزي ما قلنا احنا عندنا مشكلة بس في الحواف بتاعة الصورة، فممكن نجيبها بس نقللها كده شوية لغاية ما نحس انها ظبطت معانا. بقى فيه اسود كتير، فاحنا يعني ايه كده. وزي ما قلنا نروح نجرب السموث والفيزر، ندي قيمة بسيطة، والكونتراست. انا شايف الصورة كده بقت مناسبة. وتاني نيو لاير ويز ماسك، ونجيب لها خلفية، او بيبقى معانا الخلفية بتاعتنا جاهزة. تمام. في الغالب عايز اقول لكم ان الخلفيات الغامقة هتظهر فيها بعض المشاكل، فذلك دايما زي ما بقول لك بنصح ان انت تشتغل على خلفيات بيضة ما تبينش، لان هو كده كده هيقرا اللون اللي ورا. تمام. زي ما انت شايف كده الصورة مظبوطة ومفيش فيها مشاكل. الدرس الجاي ان شاء الله هنشرح الماسك والكليبنج ماسك، ونشوف هنقدر نعمل بيهم ايه. انا اسف اتأخرت عليكم، كان الجهاز بايظ، بس الحمد لله عدنا من جديد ونكمل بقية الدروس بتاعتنا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.